البرتغال. انا بشجع البرتغال. حنا ما بقاش فينا الحال ان كيما يشجع البرتغال، غير زعما بنتي لي كتشهريها زعما باش حنا زعما نتقلاو ولا شنو ولا هذا. راه انت اللي تقليتي دابا وتشويتي. ودابا البرتغال قولي لي دابا دخلت عليك بالله، البرتغال كتصنت لك لاغانيك، اي اصدار انك كتنزلي كتصنت ليه. واش البرتغال كت commenter ليك؟ ايوا اختي حبيبتي انت اللي جبتيها في راسك. واش البرتغال هي اللي عطاتك اكبر خلصه تتشديها في موازين؟ هي قولي لي. وشوفي دابا البرتغال تعيط عليك في السجادة الحمراء ديالها. والله الا نقولوا مسيحية، مسيحية غادي تجري مع المسيحيين وغادي تشجعيهم. وعلى الاقل كنا حبيبتي غير شجعتيهم في صمت. راه بزاف منك مشجعين البرتغال، ماشي غير نتيا، بزاف ديال الفنانين والفنانات وضاربينها بالطم وما تا حد ما مسوق. دابا حتى ملي كاع ما ربحتش البرتغال قالوا الحمد لله ما شهرناش ريوسنا. انتي درتي الشهرة، واش من شهره؟ وخسرتي واحد 40 مليون نسمه ما بقاتش غتعرفك ولا تشوف فيك. ايوا اختي حتى ديك موازين لا عيطوا عليك، راه حمير نيت لا عيطوا عليك. الا عاودوا عيطوا عليك نيت وداروا لك قيمة. ولا بقى فيك سعد المجرد ما تزوجش بيك، وراكي كبيرة عليه حبيبتي اللي كتقولي لي تتقول لي سميتو هذا. اشنو بغيتي يتزوج بك اختي؟ غتولدي ليه ولا شنو؟ والنصيحة لك اختي سيري عالجي داك الفم هذاك وليتي رديتيه يا اختي بحال الفم ديال البط. مالك اختي على ديك الحالة؟ مالك اختي اش كاين؟ وكبر من البزطام. مالك رديتي اختي؟ تتخليو خلقه الله اللي كيعطي لكم الله كتجي لكم مع وجهكم وكتمشيو اختي تقلبوا على خزيت. ودوك العرب اللي شجعوا البرتغال غادي تطحنهم البرتغال. احنا ما مشجعينش المغرب، سمحوا لي، sorry sorry يا المغرب، ولكن هذه البرتغال. ايوا يا البرتغال. وهاد البرة شجعي عافاك لالاك فرنسا حتى هي شجعيها عافاك. انا تنطلبك كنرغبك حيت نتيا كديري فينا خير، عافاك ما تشجعي اختي فرنسا. قول لهم كنشجع فرنسا. وهاد المرة عودي خرجي اغاني بالفرنسيه وبالبرتغاليه.